الاتحاد الديمقراطي الحر، 12/3/2012، كلية العلوم اعتصام من أجل المطالبة بالمعتقلين وطرد الشبيحة والأمن من الجامعات السورية. بعد اعتقال فتاتين طالبتان في جامعة حلب، الآن يتم التفاوض مع عميد كلية العلوم. تكبير تكبير. لا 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 لا، هدي شوي هدي شوي. صور أعداء شو شو. دير وشك فرجي. تزمير. نزل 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 نزل. ليه؟ نزل هيك نزل هيك لهونيك لهونيك.